كلما وجهت قلبي في مكان لست أهله، هز نبضي من حقول الشوق فسقط نخلة. كلما وجهت قلبي في مكان لست أهله، هز نبضي من حقول الشوق فسقط نخلة. وتجلت لي عمان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا الطالبة جمال من الصف الثالث أول، اليوم في فريق الأشبال والزهرات بركة العلم. كلما وجهت قلبي في مكان لست أهلا، حتى نفسي في حقول الشوق فسقط نخلة. كلما وجهت قلبي في مكان لست أهله، هز نبضي من حقول الشوق فسقط نخلة. كلما وجهت قلبي في مكان لست أهله، هز نبضي من حقول الشوق فسقط نخلة. وتجلت لي عمان في ظل